سلام حبوباتي، وش راكم؟ ان شاء الله الفيديو تاعي تلقاكم في احسن الاحوال واتم الصحة والعافية يا رب. ان شاء الله تكونوا فرحانين متفائلين وكلكم طاقة ايجابية. جيت لكم فيديو خفيف ظريف، بديتو من القهيوه تاع الصباح. هاد المسكوتشو كنت صورته معكم في الانستغرام، هذا درتو التسنيم، واحد الوصفة بزاف بزاف سهلة. يعني المسكوتشو العادي اللي نديروه كامل فيه 3 حبات بيض، كاس سكر، كاس ماشي معمر زيت، كاس حليب دافي، شوية تاع la vanille، paquet ونص تاع خميره، ونطموهم ب la farine. عندك ال glaçage هدايا سيينا هذاك تاع المرجان جديد، هذاك rocher يجي هايل، و surtout اللي يحبوا ال goût تاع الكاوكاو هكذاك من الفوق، دوبيها برك في bain-marie ولا في ال micro-ondes وهي تكون واجدة معاك. اللي مازال ما سياتش هذا ال glaçage ننصحها به، parce que عنده واحد الذوق ديالو رائع، وجاية شغل شوكولا تاع ال glaçage هذه بنينه، ماشي كيما اللي موالفين. كيما العادة والعوايد، قهوة تاعي تاع الصباح حليب وحده والقهوة وحدها، وكما قلت لكم يعني كل يوم وبركته. وهنا كنت نوري لكم parce que كنت فرحانة بالوصفه اللي دارتها تسنيم، جا مهوي خفيف، وكما قلت لكم يعني اقتصادي، ما فيه حتى يعني مكونات اللي ماشي في الدار. نتمنى تجربوا هذه الوصفة ولا يجربوها بنياتكم وينجحوا فيها ان شاء الله. ومن بعد bien sûr يعني على بالكم الصيف خرجته كما نقولوا بزاف، وقد ما تحاولي تقعدي في الدار ما يعني ما كما نقولوا ما تقدريش، parce que هادو تحواس ولا خرجات ولا عرضات. هنا كنا عند اختيتو، جزنا تاني فطرنا عندها، ماكلتها تاني بزاف بنينه. وركزوا لي يعني كي ما طيبوش، راكو تعرفوها كامل هاد العقلية، نهار ما طيبيش تجيك هذيك الماكلة البنينه. هنا كانت دارت لنا هذيك sauce blanche هكذا تاع les boulettes بهاد les frites، شريبه، الحار، شلاضه. على بالكم الماكلة تاع السيوفي يعني معروفة. نحاولوا هكذا منين داك نطيبوا les sauces والمراقي وكامل، ومنين داك زعما تقولي ندير غير la salade ولا حاجة خفيفة، حتى تلقاي روحك تدوري entre repas chaud et repas froid. وقولوا لي نتوما في التعليقات واش راكو طيبوا. وهنا كيما راكم تشوفوا كي تلمينا عند اختي، كانت دارت لنا هاد الطرطه الجميلة اللي نوعدكم باذن الله نحط لكم الوصفة ديالها، لانه صدقوني جات المذاق تاعها رهيب. كي نقول لكم هذيك la génoise بنينه بواحد الدرجة ما تيماجينيوش، خفيفة وجات يعني خفيفة، وكما نقولوا جات مشربه هكذاك ب le sirop. انا شخصيا يعني ندير الجينواز وكامل، بصح هذه تاع اختي عجبتني بزاف، قلت لها باذن الله نجوز لك كاش نهار ونصوروها يعني بالتفصيل، باش هكذا مشتركاتي الغاليات كي تجربوا هاد الوصفة هذه تفهموا واش راني نقول لكم. بالنسبة للتزيين تاعها كان تزيين بسيط كما كنتوا تشوفوا ب la chantilly au chocolat وبهاد الحبيبات تاع العنب. وبالمناسبة هنايا un petit coucou اللي يعني دائما نحب نجوزو هكذا من خلال القناة، نقول لكم profitez le maximum كي تكونوا في لمه عائلية هكذا، يعني entre sœurs ولا entre belles-sœurs ولا وين تكونوا هكذايا كيف كيف، كيما نقولوا خليو الفرحة هكذايا تعام، خليو كيما نقولوا الروح تاع الطاقة الايجابية هكذايا بيناتكم، الضحك، البسط، وكيما نقولوا هذه هي الحاجات اللي فيها التعافي والتشافي. انت تبان لك والو يعني كيما نقولوا تستقهواي هكذا مع اختك وتقصري وتفضي لها كيما نقولوا وتنحي على خاطرك، لكن كيما يعني الدور تاع هاد اللمة تاع العائلة ما نحكي لكمش عليه. هنايا باش نضحككم، شوفوا قطعتها اختيتو الكبيرة منا، كملت حطيت التليفون منا لقيتها ما كاش parce que elle était tellement bonne. وهذيك la chantilly درت فيها zeste تاع ال citron ولا عفسه هكا، يعني جات ماشي هذيك اللي تقهام، يعني هي راهي صغيرة هكا، بصح صدقوني لو كان تذوقوها تفهموا مليح واش راني نقول لكم وتعرفوا يعني واش راني نقصد لكم. المهم البنات اللي عجبتها هاد la tarte وراهي مهتمة بالوصفه تخلي لي في التعليقات، كيما قلت لكم نروح نهار واحد اخر، parce que قالت لي واش فيها وكامل، بصح قلت لها ماشي كيما نصوروها هكذايا détaillé باش ينجحوا فيها، لانه انا من محبات يعني les gâteaux d'anniversaire هذوما نموت عليهم. وهنا كنا رجعنا للدار، وعلى بالكم خرجت والصيوفي والبحوري، راني بحر يعني مورا بحر، surtout كي نشوف اوت هكذا قريب يخلص تحكمني واحد la phobie هكذايا، ونقول يخ راهي قريب الخدمة وقريب الدراري، نولو يعني تلقاوني هكا ال priorité نخليها للخرجه والبحر. البحر تاع نهار اليوم جاي يعني مورا رغايه. bon، اللي ما يعرفوش رغايه، يعني تشدوا هذيك الطريق تاع l'autoroute وتكملوا، كاين واحد الكازيرنا، كاين supérette بركه، تزيدوا تفوتوهم كامل وتلحقوا لهذا الشاطئ اللي هو مخبي. الشاطئ هذا عجبني صراحة، عجبني وكلش هكذايا. وجاية هنا كنت نلبس في les claquettes ديالي parce que كنت نقول لهم يعني ما تفوتونيش، parce que جاية في واحد الحبطه، خفت هكذا على الدراري، كنت نجري لهنا. المهم قلت لكم الشاطئ هدايا في الدخلة ديالو عجبني وكل شيء، لكن الداخل ما على باليش، ما لقيتش روحي فيه à l'aise، parce que l'inconvénient ديالو فيه غاشي بزاف، يعني un monde fou. وانا بروحي يعني نحب كي نروح للبحر، نحب يعني الناس هكذايا كيما نقولوا ما نكونوش مكتظين، ما vraiment ما يعني ما تحسيش بهذيك الراحة النفسيه، يعني تلقاي كيما نقولوا à droite غاشي، à gauche غاشي. انا personnellement يعني الانطباع ديالي ما عجبنيش. وكاين يعني beaucoup beaucoup de plages اللي j'ai visité هاد العام، وراني حنحطهم لكم ان شاء الله ونشاركهم معكم. المهم هنا كنا لحقنا هنا، الرميله ديالو هايلة و ما عجبنيش تاني parce que ما على باليش اذا كي كان الريح، parce que كان مهول وجاي غارق شويه، parce que الدراري ملي رحت تاني وانا نعس فيهم، انا وليداتي صغار كيما على بالكم، ولا كي قلت لكم كي جا الريح، ما على باليش est-ce que هو هكذايا ولا كان مهول كي كان الريح، parce que انا بان لي غارق بزاف وماشي تاع عومان. لكن كيما نقولوا tellement جاي هكا في منطقة جبليه، تنحي هكذا شوية على خاطرك بهذوك المناظر تاع les montagnes وكامل، هكايا تبدلي شويه. بالنسبة يعني الخرجات ديالي البحر كيفاش راني ندير، ايامات ما نشري والو، نطيب كلشي من الدار ونوجد، ويامات ما نطيب والو، نقول في الطريق نشري هكذا عفايس خفاف. وكشتو دراري يعني كي يروحوا للبحر يحبوا كامل هكا يعني يلتهاو باللعب وكامل، وماذا بيهم كيما نقولوا ما يخرجوش كامل من الماء. alors واش راني ندير؟ كي نديهم النهار، نديهم الصباح كيما نقولوا هكا vers 1h ولا midi ولا يعني وقت ما نضنا ووجدنا صوالحنا وكامل، ندخل بيهم 8 9، ولا نخليهم حتى ينوضوا ونجوزو ديك la sieste ونروحوا عشية وندخلوا في الليل. وهنا اختكم كي الشاطره مورا ما دخلت، كما قلت لكم انا ما كنتش طيبت، جيت درت التريده هكذا بالدجاج على السريع، يحبوها وليداتي يموتوا عليها. وكما قلت لكم comme ما كليناش الفطور ماكله تاع الدار، ما نحب يعني ما نحبش نهار كامل ناكلو برا. وليت كي دخلت طيبت هكذا لوليداتي هاد التريده هكذا سخونه، زدت درت هادوما les verrines تاع المحلبي. وهنايا لحقت معكم نهاية الفيديو، نتمنى كنت خفيفة ظريفة عليكم. تهلاو لي في روحتكم في صحيحتكم، والى اللقاء.